لا شرق أوسط دون إسرائيل وإيران، فإسرائيل من أمامكم وإيران من ورائكم، النازيون الجدد والشيطان الأصغر. ألقاب تتبادلها إيران وإسرائيل على العلن، وخلف الستار يحدث ما يجب أن يثير قلق العرب، والتاريخ يسجل وسيسجل. ففي لحظة حقيقة يقول الكاتب الأمريكي تريتا بارسي عن الدولتين: ليس في صراع أيديولوجي كما يتخيل الكثيرون، وذلك كون المصالح الاستراتيجية بين إيران وإسرائيل تتقاطع في أكثر من مفصل، وتحكمها البراغماتية لا غير، بعيداً عن أي خطاب أيديولوجي. صناعة الوهم والخوف بذراعين، فلماذا وجد إيران وإسرائيل في الشرق الأوسط؟ إخوة الدم. والعلاقة بدأت بعد عامين من قيام دولة إسرائيل، عندما اعترف شاه إيران بالدولة الوليدة رسمياً، وافتتح قنصليته في قلب القدس. وما إن حلت خمسينيات القرن الماضي حتى باتت العلاقة أكثر عمقاً، ووصفت بالتحالف الاستراتيجي في المجال العسكري، وذلك لمواجهة العرب والاتحاد السوفيتي. فقد كان عبد الناصر في مصر يسبب الصداع لشاه إيران، وذات الأمر ينطبق على العراق بعد انقلاب عام 1958. أما إسرائيل فكانت في حرب مفتوحة مع العرب، وخلال سنوات قليلة نجح الشاه بالحصول على الأسلحة التي يريدها من إسرائيل، كما انتفعت من التقنية الإسرائيلية في المجالين الصناعي والزراعي، على رأسها مشروع قزوين الزراعي. كما ضخ أغنياء إسرائيل الملايين في البنوك الإيرانية. ولعل أبرز موقف لإيران مع تل أبيب كان خلال حربي 67 وأكتوبر، فالدبابات والطائرات كانت تضرب العرب وهي تعمل بنفط إيراني. وما بين مشهدين كانت المخابرات الفرنسية تجهز طائرة خاصة لتنقل آية الله الخميني من باريس إلى طهران، ليحل محل الشاه ويعلن قيام ثورته الإسلامية. وبينما كان الخميني يرفع شعار تصدير الثورة وانطلاق طريق القدس، كانت إسرائيل تعلن العداء له علنا. وسرعان ما انطلق سيناريو الدعاية المتبادلة بين الطرفين التي اتسمت بالعداء. ولأن العراق هي بوابة العرب مع بلاد فارس، انطلقت قادسية صدام حسين لصد ثورة الخميني الطامحة للتمدد. وحينها ظهر التعاون الإيراني الإسرائيلي المستمر. فتقول صحيفة هارتس الإسرائيلية وفق تقرير لوزارة الدفاع الإسرائيلية أن إسرائيل كانت المصدر الأول لسلاح إيران ما بين عامي 80 و 85، كما حافظت في ذات الفترة على علاقات صناعية عسكرية مع طهران. وبعدما ضرب صدام حسين غازه السام على الجبهات، دفعت تل أبيب 58,000 قناع للغازات السامة، والتي وصلت لمقاتلي الجيش الإيراني. كما تؤكد دراسة لمركز الخليج للدراسات الاستراتيجية أن الروابط الاقتصادية لم تتوقف بين البلدين أبدا، من المال إلى النفط وغيرهم. فلا تزال إيران حتى اليوم تستورد من إسرائيل قطع الغيار للمعدات الزراعية، وذلك بصورة غير مباشرة. كما يصل النفط الإيراني إلى موانئ إسرائيل بطرق عدة. وللتأكيد على قوة العلاقة بين الطرفين، فقد كانت إسرائيل الوسيط في فضيحة القرن، وهي الصفقة المعروفة باسم كونترا إيران، حيث قامت إسرائيل بدور الوسيط من أجل بيع سلاح أمريكي لإيران مقابل الإفراج عن الأمريكيين المحتجزين في لبنان. ثم تتكشف العلاقة أكثر يوم 18 من يوليو عام 1981. يومها أخطأت الدفاعات السوفيتية لتفضح سر العلاقة، فقد أسقطت طائرة أرجنتينية كانت من ضمن سلسلة من طائرات النقل التي تنقل السلاح وقطع الغيار من قلب إسرائيل إلى عمق إيران، في صفقة وصلت قيمتها إلى 150 مليون دولار. نقل خلالها 360 طنا
من الأسلحة الإسرائيلية. ومع أواخر عام 1980 وعندما ركل صدام حسين أبواب إيران، قالت الصحافة الأمريكية أن انتصار إيران لا يقلق تل أبيب، أما انتصار العراق فيعني قوة خليجية أكبر قادرة على ضرب الدولة العبرية. وهو ما أكده وزير الخارجية الإسرائيلي الأسبق ديفيد كيمحي عام 2004 عندما قال أن أمن إسرائيل كان مهدداً، وشعرنا أننا قد نفعل كل شيء لمنع العراق من الانتصار في الحرب ضد إيران، وكنا على يقين بأن أسلحة إسرائيل المقدمة لإيران لا يمكن أن تستخدم ضد دولة إسرائيل. بارسي صاحب الأصول الأمريكية الإيرانية أكد أن دعم إسرائيل لإيران لم يقتصر على تزويدها بالسلاح، فقد عقد لقاء بين الطرفين في زيورخ خلال الحرب اتفق فيه على السماح لعناصر إسرائيليين بتدريب الجيش الإيراني وإعادة تجهيزه لوجستياً وتأمين قطاع الغيار للأسلحة الأمريكية التي تملكها إيران. ووصل الأمر لزيارة بعض المستشارين الإسرائيليين لجبهات القتال. كتاب بارسي الذي حمل عنوان التحالف الغادر كشف حجم التعاملات السرية بين الدولتين خلال حرب الخليج الأولى، والتي أفضت في النهاية لتنفيذ إسرائيل عملية أوبرا التي دمرت من خلالها إسرائيل مفاعل تموز النووي العراقي. فلولا الصور والخرائط الإيرانية التي قدمت لإسرائيل على طبق من ذهب لما تمكنت الطائرات من العودة سالمة لقواعدها. وفي حديث تاريخ، فتحالف الفرس وبني إسرائيل يعود ل2500 عام، فبدأ عندما اجتاح الفرس أرض بابل وأعادوا أسر اليهود إلى الشام، ورد اليهود الجميل للفرس بمساعدتهم على احتلال مصر بقيادة قمبيز خليفة قرش، ومنذ ذلك الحين استمر التحالف بينهما حتى قيام دولتي إيران وإسرائيل. فعندما وضع ديفيد بن غوريون أول رئيس وزراء لإسرائيل، وضع مبدأ أساسيا في استراتيجية التحالفات مع الدول، وهو التحالف مع الدول والمكونات غير العربية في المنطقة، خاصة إيران وتركيا. تقرير لصحيفة التلغراف البريطانية صدر في العام 2021 وكشف عن سفينتين محملتين بشحنات قطع غيار للطائرات الحربية انطلقتا من ميناء على شواطئ إسرائيل، الأولى في ديسمبر من العام 2012 والثانية في أبريل من العام 2021، وتضمنت قطع غيار لطائرات فانتوم وطائرات 4 تومكات، في خرق واضح للحظر الدولي المفروض على مبيعات السلاح لإيران، إلا إذا كان ذلك لا يطبق بين الإخوة. ولتكون الحجة بالأرقام، تقول صحيفة يدعوت أحرونوت الإسرائيلية أن حجم الاستثمارات الإسرائيلية داخل إيران تصل ل30 مليار دولار، كما أن 200 شركة إسرائيلية على الأقل تقيم علاقات تجارية مع إيران. ويرتبط الإسرائيليون بإيران ارتباطا دينيا، وذلك لأن كبار حاخامات اليهود ينحدرون من مدينة أصفهان الإيرانية، والذين بدورهم يرتبطون بعلاقات قوية مع القيادة الإيرانية. وعلى الساحة الدولية، فيقول التاريخ أن وجود الدولتين كان حاجة للدول الكبرى لإشغال الشرق الأوسط، فقد دعمت بريطانيا بكل قوتها اليهود لقيام دولة إسرائيل، ومعها الولايات المتحدة التي وقفت سدا منيعا في وجه أي قانون يدين إسرائيل. وعلى الساحة الأوروبية، تصنف أغلب الدول جماعات إيران على لوائح الإرهاب، في حين تلعب ألمانيا دور الوسيط مع إيران في كل الصفقات. أما فرنسا فعلاقتها أشبه بالعلاقة العاطفية مع طهران، كونها تعتبر أكبر الدول التي تنسق معها مخابراتيا. الولايات المتحدة تجد في الدولتين حليفا حاليا أو مستقبليا، فإسرائيل الحليف الأكبر لكل رؤساء واشنطن، أما إيران فهي المشاغب الصغير الذي يمكن كبحه عند الضرورة.
ترسم خارطة التحالفات والاستراتيجيات واقعاً يقول أن لا شرق أوسط يعيش بدون إسرائيل التي تخلق الصداع للمنطقة، وإيران التي تشعل حروباً طائفية وتهدد ركود مياه الخليج الدافئة. يكمن العداء بين إسرائيل وإيران اليوم حول التمدد على الحدود، فرغم وجود حزب الله التابع لإيران منذ سنوات على حدود إسرائيل، إلا أنه يبقى شرطي الحدود الذي لن يتحرك دون أوامر طهران. أما وجود قوات من الجيش الإيراني على الحدود السورية الإسرائيلية هو الأمر الذي تجده إسرائيل خرقاً لمناطق نفوذها وتهديداً لأمنها القومي. ويتضح حجم استغلال إيران لتلك الدعاية، خصوصاً في ادعائها دعم المقاومة الفلسطينية. وبينما تتحرك البوارج الأمريكية لكبح غرور إيران المتزايد، الواقع يقول أن غياب إسرائيل أو إيران عن الشرق الأوسط سيخلق تقسيماً جديداً للمنطقة تكون فيه الزعامة للدول العربية، على رأسهما السعودية ومصر، كما سيعزز تحالف دول الخليج، والذي بدوره سيكون وحشاً مرعباً للدول الغربية اقتصادياً وعسكرياً، فيما تبقى إسرائيل صاحبة السياسة الأقوى في المنطقة. فبينما تعمل إيران يوماً بعد يوم على إثبات أنها العدو الأكبر للعرب، يتراجع الداخل الإسرائيلي عن فكرة العداء للعرب مقابل السلام، ما يجعل إيران في خطر أكبر في ظل تدخلاتها المستمرة انطلاقاً من العراق ووصولاً إلى اليمن. فمن منهما سيكتب وصيته أولاً؟